اكرم معلش وصلني عند اي حد بتاع اكل. بتاع اكل ليه؟ محمد جعان. محمد جعان؟ ايوه. انت جعان يا محمد؟ ليه يا حبيبي مش لسه قايل ان انت جعان دلوقتي؟ لا محمد جعان، بعد اذنك وديني عند اي حد ايه بتاع مكسوف مني هو يعني؟ هو نفسه ياكل تشيكن، اعمل له ايه؟ ماشي. مساء النور. بص احنا عايزين بس وجبه اطفال لا كده. ثواني انا عارفه انا هطلب ايه. انا عايزه 12 قطعه، 6 سبايسي و6 عادي. اوكي. لمين ال 12 قطعه؟ ثانيه بس يا فندم معلش، لمين 12 قطعه؟ وبصي عايزه كده حاجه يعني عندكم ايه يعني، حاجه حلوه، حاجه مسكره. هو في كيك وفي دونتس. لا معلش انا اسف، لحظه واحده بس، لحظه واحده. 12 قطعه لمين؟ ما احنا هو بياكل طول اليوم، حرام عليك. محمد؟ ايوه محمد. في اكتر. لو سمحت معلش هات لنا حاجه كده، شير بوكس صغيره. اوكي. لا انا عايزه 12 قطعه، انا عايزه 12 قطعه، 6 سبايسي و6 عادي. أها. وممكن تجيبي لي طاجن رز بلبن وطاجن ام علي لو موجود. للاسف يا فندم ما عندناش اي حاجه من طيب دي. خلاص ممكن قطعه تشيز كيك. حاضر. شكرا. انت انا مش فاهم بتعملي ايه كده؟